وصلنا الحمد لله على السلامة. يلا حبيبتي الله يوفقك، تأخرت كثير على شغلي. شو كان المشوار حلو والله يا وقولة، تعيش وتعزم. شو هالفطور الطيب هاد، والمطعم كثير كثير ظريف. كترهم هدول، يعني مو كل سنة فطروني مرة. إن شاء الله إن شاء الله. يلا نونو ما بدك تنزلي؟ بلا حياتي، سبقيني انت بالأول. ليش؟ مو طالعة على البيت؟ هزورة طالعة بس سبقيني. ايه okay، هاتي بوسة. يا احلى جارة بالدنيا. هات بوسة انت كمان. ليكي صدق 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 انه بدي اعطيه بوسة. شو مفكر انا بوس شباب؟ شو انبسط. يلا لك ما تطولي. لا. bye bye bye، الله معك. بدكم شيء؟ سلامتك، الله معك. ما تأخري نونو. لا لا. بنات فوق؟ ما بعرف. يلا bye. مو معقول قديش دبقة وغليظة، يعني من وين طلعت لنا اليوم ما بعرف. كنت حابة افطر انا وياك لحالنا. معلش حبيبتي بنعوضها غير مرة ان شاء الله. ايه بس يعني وائل معقول انت دغري قلت لها تفضلي؟ هي من غير كلمة تفضلي دغري بتلزق. يا حبيبتي والله ما بعرف كيف طلعت مني، يعني مشي الحال وطلعت. يلا حبيبتي بردوا الفطاير، ما بدك تاخذيهم للصبايا بيكونوا جاعوا. بلا حبيبي. طيب يا عمري بدك شيء؟ سلامتك حبيبتي، الله معك. حبيبي شو رايك نقضي نهارنا سوا؟ لك يا حبيبتي انا عندي شغل، شو نسيانه اني موظف واخذ اجازه ساعتين مشان حضرتك تفطري، وصار لازم ارجع هلا، تاخرت كثير يا عمري. حبيبي ليش عصبت؟ انا ما قصدي انه هلا يعني نطلع ونقضي نهار كلياته، قصدي يعني بعد ما تخلص شغل، شو رايك نتغدى سوا بشي مطعم؟ خلص بوعدك بوعدك بنحكي سوا، الله معك حبيبتي. طيب يا عمري. ليك حبيبي بشرط، يعني حابة اتغدى انا وياك لحالنا، يعني بدون البنات، الله يخليك، حابة نكون هيك لوحدنا مشان نقدر ناخذ ونعطي اكثر. يا حبيبتي انا موافق على كل شيء، من ايدك هي لايدك هي. خلص هلا خدي الفطاير للبنات بيكونوا جاعوا والله حرام. طيب حبيبي بحبك. وانا كمان. ها؟ هي غنيتي. ليك تقبرني بهديك هالغنية، اسمع. ماشي حبيبي بدك شيء؟ سلامتك حبيبتي. وائل حبيبي حاسستك مو على بعضك، متضايق من شيء؟ وائل حبيبي شو مضايقك؟ قلي تقبر قلبي ان شاء الله، يعني انا ما بيهون علي اشوفك زعلان. شبك يا قلبي؟ احكي يا قلبي احكي، شبك؟ نور مشان الله بوس ايدك، نور مشان الله. شفت حبيبي؟ قلبي كان حاسسني انه في شيء. فضفض حبيبي فضفض، ما بيسوى هيك. تقبرني، شبك يا قلبي شبك، شو صاير معك؟ قلي. وقولي. نور حبيبي. نور بردوا الفطاير، رفقاتك جاعوا نور. طيب خلص ماشي لا تزعل، تبقى بتحكي لي على التليفون. bye تقبرني. بحبك أنا كتير يا حبيبي، ضلك طل علي وعيني بكي. طيب استنى لسه ما نزلت، دغري بدك تتحرك وتمشي. ها بدك شيء؟ سلامتك حبيبتي. أمانة. بدك شيء؟ الله معك حبيبتي. كل مرة نور شوفك. خلص نازلة يا قلبي، ما غني يعني؟ مثل ما بدك. bye. هات بوسة يلا مشان انزل.